ابو ديسو. ابدا من هنا اي اتفاق. شوفوا يا مسائل لونا، شوفوا الدولة خاسرة 216 مليار. شوفوا يا المسائل تاع لونا، شوفوا تقولوا شوفوا ايش راهو صاير لهنايا. ما كان حتى مسؤول جاء شاف يقول يا ودي عزيت تتهرد لهنايا على الاقل حاجة ضعيفة. شوفوا هي جايب شهر واحد. هي المسائل تاع لونا، الكلاوة تاع لونا كنت جاي منه. شوف الدولة وش خاسرة، شوفوا الدولة وش خاسرة. هاي المسائل وين؟ ها؟ شوف وش صاير هنا، شوف وش صاير. شوف يا مسؤول لنا، شوف يا مسائل لنا، شوفوا. شوفوا الصاير، شوفوا الصاير. واحد ما حكمته الرجلة يقول لك هيا نروح نشوف. شوفوا يا مسائل لنا والصاير لنا، شوف حاجة بسيطة تو حتى تفسد الكل. شوفوا اللي دايرين روحكم مسائل، دايرين روحكم مسائل، وينكم؟ شوفوا المنكر واش راهو صاير هنا. هيا.